مين؟ في هذا الاخير بيان من الاتحاد العراقي. في الاخير يقول لا لك لا، غلطان. شلون؟ مو بيان الاتحاد العراقي. في الاخير يقول لك انا منع. هذا بيان الاتحاد الايراني. ايه صحيح. هذا بيان الاتحاد نفس الايراني. لا بس انا اقول لعبد الخالق مسعود، انا اقول لعبد الخالق مسعود، معليش يعني اعذروني، معروفين نلعب في ايران وبنلعب في مكان غير ايران غصبا عنك. طيب انا okay، انا هذا الشيء غصباً عنه. هذه الاشياء عارفين، بس قصة البيان الان هو في ارساء مبادئ الحب والسلام بين الشعوب، رغم اننا طيب يا اخي والله شوف المشكلة في بجاحه في الموضوع. طيب احنا اذا بجاح شوف شوف الموضوع. okay هو بجح، هو بجح، احنا عارفين انه بجح ليش تصدر وقليل بيان؟ ادب. إيه ليش تصدر بيان؟ بجح وقليل ادب وقليل ذات ومروه، احنا عارفينه من زمان، مو من تو. الرجل هذا عارفينه من زمان، بس احنا نقول له بنلعب خارج ايران وقصبا عليك، وانت اللي بتبارك هالخطوه ذي. لا بس انه لا لا، قصبا عليك، قصبا عليك، انا اقول قصبا عليك، وبتشوف الايام بيننا بنلعب خارج ايران قصبا عليك، وانت اللي بتبارك الخطوة هذه. عموما انا والله وانت ما انت بكفو تتكلم على العلاقات السعودية لما تيجي تقول حنا مع السعودية والامارات، انت اقل من الاشياء هذه، انت ما انت بكفو تتكلم فيها. وبنلعب للمرة الخامسة، بنلعب قصبا عليك مع منتخب العراق خارج ايران، والايام بيننا. طيب انا ما عندي مشكلة لو كان شجاع، لو كان شجاع يخسي، ما هو بشجاع. اي لو كان قال اخترنا احنا. انا معليش على الالفاظ هذه، لكن انا اقول يخسي ما هو بشجاع. طيب. وهذا ما هو بيان الاتحاد العراقي، هذا بيان الاتحاد الايراني. طيب عشان بس هذا بيان، لا لا مش بس هذا، لا لا، هذا قليل مروه، هذا قليل مروه وقليل ذات. طيب وناكر للجميل، ويعرف اللعبة هذه ما يلعبها معنا احنا. والله شيء ما يلعبها معنا احنا كسعوديين. هذا الموضوع ما هو برياضي. انا طز عندي في موضوع الرياضة، خليه على جنب. الموضوع الان موضوع سياسي ويمس منطقة، يمس امن بلد وامن المنطقة العربية. انت لما تيجي تتكلم معي كذا، انت جالس الان جالس تقول انا قاعد حاط يدي بيد، ما ابغى اخطي يعني، وانا لا لا دولة ارهابية. هذه هي دولة إرهابية قاضين منها، طيب. دولة إرهابية قاضين منها، لكن أنت حاط يدك بيدهم تيجي تقول لي أبغى ألعب في يعني أنت وش هل تعتقد من هذا استفزاز مثلا لنا؟ أنت مو بتستفزنا كذا وبس، أنت كذا تخيل إذا شفناك نبصق على وجهك. لا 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 نبصق على وجه، لا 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 ما لا والله ما اسحبها. طيب يا ابو تركي انا لو انا بالنسبة لي اسمعني. طيب اي انا اقول لك لا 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 انا انا ما احترم المشاهدين، انا احترامي للمشاهدين اني ابصق على وجه هذا الادمي اللي حط يده بيد. اي نعم اكررها يا اخي المشاهدين، والله من المشاهدين يبصقون على وجهه. لا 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 جد جد، لا مو معصب، الموضوع ما هو موضوع رياضة. أنا ما أتكلم موضوع رياضة، خليه على جنب. الموضوع موضوع سياسي بحت. دولة جالسة تضرب فينا وجالسة تحاول تسوي لنا مشاكل على مستوى الحروب، على مستوى البلدان العربية، وتيجي تقول لي بحط أبى ألعب المباراة هناك، وأنت تعرف إن في قرار الآن تو الاتحاد الآسيوي مصدر قرار إن المباريات الأندية السعودية تلعب خارج إيران، والآن الأسبوع الجاي راح نلعب في عمان. تيجي الآن تيجي تقول حنا نبي نلعب في إيران، وش قصدك؟ والله تخسى وتعقب.